قبيلة كنت في مرجان، مشيت تقديت شي حاجة قليله، شي حاجة ديال السقاطه. المهم خلصت وجيت. صراحة هاد la facture انا الصراحة عمرني ما حققت فيها ولا قريتها. اليوم ما قال لي راسي ما كان عندي ما يدار، بقيت شاداها في يدي وتنقرا فيها حتى كنوصل كنكتشف واحد الحاجة ما فهمتهاش. مثلا انا شريت هادشي، مثلا شريت ميلكا كراميل، ميلكا اوريون، gaufrette طاغير، خديت yaourt nature، خديت اللبن nature. ما عليناش، فاش كنوصل لتحت كنلقى واحد ALCS 2 دراهم. انا تنقول شنو هي هاد ALCS 2 دراهم؟ شنو هي هادي؟ انا ما شريت حتى شي حاجة بهاد l'abréviation هادي ب2 دراهم، ما فهمتهاش. بديت كنحقق وتنقول هاد l'abréviation هادي فايته شايفاها في شي بلاصه، ما بقيتش عاقله. دخلت لجوجل، كتطلع هاد l'abréviation انها association de lutte contre le sida. هنايا بدات كتوضح الرؤيه، يعني هاد 2 دراهم مشات لهاد الجمعيات. اي donc هاد الناس كيجمعوا تبرعات لهاد الجمعيات ديال محاربة السيدا. حد الان وضحات لي الرؤيه، لكن اللي ما فهمتش ان هاد 2 دراهم هادي انا ما كنتش عارفاها نهائيا. يعني ال caissier اللي دزت عنده انه ما قال لياش راه حنا كنجمعوا واحد التبرعات، واش تبغي تبرعي بواحد 2 دراهم غادي نقطعها لك من الفلوس، غادي تمشي لهاد الجمعيات. يعني ما كايناش واحد la communication، ما قال لي حتى حاجة نهائيا. يعني هاد الناس كيديروا شرع يديهم. شكون قال لكم انا بغيت نتبرع ب2 دراهم ولا باغا نتبرع ب5 دراهم ولا باغا نتبرع بدرهم ولا ب10 ريال ولا ما باغاش نتبرع انا كاع؟ يعني هاد الناس هادو كيستحمرونا، هذا سميتو كيستحمرونا، يعني كيديروا شرع يديهم. ما فهمتش دابا انا الصراحة ديك اكتشفتها تا جيت بحالي، اما كون اكتشفتها تما حاجة اخرى، هذيك هضره اخرى. حيت الصراحة هاد الناس هادو راه بصح زادوا فيه بزاف، زادوا فيه. ما فهمتش، والله ما فهمت انا التخربيق هذا.